سلام بنات، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير. اليوم جيت نكمل لكم سلسلة الجهاز العروسه. اليوم راح ندير لكم les robes تاع الدار تاع الصيف اللي راني مخبيتهم. نبدا لكم ب le modèle الاولاني. شوفوا لي، درت لكم هكذا في ال centre باش يبان لكم bien. فيه هنايا دونتيل كيما راكم تشوفوا، عنده هنايا وين يتربط خيط تزيروه. هذه شوفوا la couleur تاعها bleu بزاف شابه. هذه شريتها 150 الف في le solde. ال modèle الثاني راكم تشوفوا هنايا يجي فيه لاستيك و les manches تاعهم يجيو فيهم لاستيك هنايا ولاستيك هنا كيما راكم تشوفوا، ومن تحت تجي طويلة يعني وفيها volant تحتها. هاي ليكم حاجة خفيفة تاع الصيف. وشنو هادو؟ مازال ما حددتهمش كامل، donc كي نكون راح نطويهم راح نحددهم كامل. هذه شريتها 100,000 تاني. شوفوا la plupart تاع les robes اللي شريتهم في الصيف promotion كامل 100 150 الف. شوفوا لي هاد الجبه، هذه جبه ماشي style robe، تجي فيها léopard، les manches تاعها شوفوا كيفاش يجو، ويجي لتحت طويله، فيها هاد الشلشوبه هنايا. شوفوا لي le modèle. شوفوا البنات، مدوا لي رايكم، قولوا لي واش الموديل اللي عجبكم اكثر. شوفوا، انا هذه شريتها لي ماما وخبيتها، قلت تاع دار حاجة خفيفة نلبسها. شوفوا لي هذه، عندي هذا الموديل اللي جاي في bleu jean هكذا، فيه les pierres ويديهم يجيو هذوما فيهم les détails، ومن التحت تجي هي طويلة وتجي فيه شلقه صغيرة من التحت. شوفوا لي، تجي فيها شلقه صغيرة من التحت. هذه كنت خلصتها 100,000. شوفوا البنات، نعطيكم نصيحة: اللي تحب تشري وتشري في la fin de saison وين يكونوا les promotions باش ت profiter تشري le maximum، خير ملي تشريهم بال prix تاعهم الاصلي. هكاك ت profiter تشري شحال من حاجة بخير ملي تشري في وقت اللي يكونوا وقتهم يعني ويكونوا غاليين. شوفوا لي هديه جاية في ال rose fuchsia. هذه قلت نخدم بها شغل في الدار ولا حاجة خفيفة، جاية midi ماشي طويلة بزاف، en même temps فيها جاية نص بنص كيما راكم تشوفوا. ال col تاعها V، تجي هكذا simple وهايله وخفيفة surtout للصيف. هذه شريتها 60,000. شوفوا لي البنات هاد le modèle ولا هاد la couleur. شوفوا، c'est une robe اللي جاية قماشها في le lin. شوفوا قماشها جاي le lin، qualité بزاف شابه، تما ما راحش تشرب ولا ما راح يتبدل والو. شوفوا فيها من تحت les volants ثلاثة، شوفوا vraiment تجي large بزاف وتلبسوها à l'aise. هذه خلصتها 100,000. شوفوا à la base كانت دير 250,000. البنات اللي راح يسقسوني منين شريت، شوفوا la plupart دوك نقول لكم، انا دارنا في براقي ودار اختي في دويره، تما راني كنت نشري بين الدويره وبراقي، بصح la plupart هذوما اللي وريت لكم la plupart من براقي ماشي من دويره. هذه vraiment انا عجبتني بزاف بزاف هذه. وشريت ثاني هاد الجبة، شوفوا جاية طويلة évasée من التحت، جاية large. شوفوا هنايا ب la broderie كامل، ويديها يجيو doublés هنايا. هذه كنت خلصتها 190,000. شوفوا عجبتني تاني، شابه simple، ماشي la couleur تاعها بزاف عجبتني، ما نكذبش عليكم. surtout هنا كي راهم مخلطين les couleurs جات vraiment شابه. شوفوا البنات، انايا الجبب toujours نجيبهم، انا نلبس L بصح نجيبهم XL. الجبب ولا les robes، نحب حاجة اللي تكون à l'aise. كيما هذه جبتها 2XL parce que ماشي لباسه، c'est pour ça جبتها 2XL. كي اللي قصتها جاتني مليحة large. ما نحبش حاجة اللي تكون مزيره. شوفوا هنايا تقاست لي شوية، لازم هذه حتى نعاود نغسلها. شوفوا في هذه راني بين وبين، شريتها ومن بعد ما على باليش، قلت راني بين وبين. شغل كي رحت للدار ما عجبتنيش بزاف. نتوما قولوا لي رايكم، est-ce que شابه؟ يجوا فيها هنايا قفالي ما يتفتحوش، وعندنا les manches فيهم لاستيك هنا وهنا، وتتربط في les côtés، تتربط هكذا في les côtés. شوفوا وهي طويلة، تجي طويلة كامل لتحت. قولوا لي كيما قلت لكم، قولوا لي رايكم في les commentaires، est-ce que شابه نديها معايا ولا لا لا. وثاني شريت هذه. شوفوا البنات تقولوا لي كثرتي ولا، بصح انا قلت في الصيف واحد يبدل بزاف اللبسه، و surtout كي لقيتهم bon prix شريت à chaque fois نشري، قلت au moins واحد باش يبدل. راكم تعرفوا مع الصيف وكلش لازم وحده تبدل. شوفوا هنا يجي فيها هاد le galon، الشلشوبه هذه، شوفوا يجي فيها même هنايا بال doré. عجبتني la couleur تاعها في ال vert d'eau، شابه وجاية midi. هادوما البنات اللي راني نوريهم لكم كامل تاع الدار، ماشي تاع زعما حاجة تاع همه ولا هادوك، مازال ما شريتهمش، يعني للامانة مازال ما شريتهمش. بديت بتاع الدار اللي لقيتهم في les soldes، يعني شريت منهم le maximum، ومازال ان شاء الله راني نروح لتحت الشهداء نشري اللي يكونوا ثقال. donc هادوما تاع حاجة خفيفة يعني تاع كل يوم. هذه كنت خلصتها 80,000. شوفوا خليت لكم la robe اللي بزاف نحبها انايا، اللي عجبتني في اللي شريتها واللي هي هذه. شوفوا لي ما ديروش عليها راهي مكرفصه. والبنات نصيحة، هاد القماش يتكرفص. شوفوا لي كيفاش يدير، هي بزاف شابه، sinon القماش يتكرفص. هذه هي تاع l'importation، ماشي local. شوفوا كيفاش تجي portée البنات، بزاف شابه. هنا يجيو فيها تتربط في les côtés بهذوما الخيوط هكذا، يجي فيها volant من تحت كيما راكم تشوفوا، ان شاء الله يكون يبان لكم هكذا. شوفوا تجي طويلة، وشوفوا في ظهرها، شوفوا ظهرها يجي يتربط هنايا بخيط. هذه هي البنات la couleur تاعها تاع الصيف، كلش كي قصتها بزاف عجبتني. كيما قلت لكم toujours نجيب لهم des tailles XL كيما هنايا، هاي XL. شوفوا بزاف بزاف شابه. هذه كانت دير، انا كي ساومتها مع الاول كانت 270,000 كي كانت في وقتها تما، ومن بعد هذيك موراها كي داروا la promotion هذه جبتها ب 100,000. شوفوا على بيا toujours نقول لكم profitez في les soldes، parce que راح تنقصوا على رواحتيكم وتشرو بزاف خير ملي تشروهم في نفس في الوقت تاعهم. شوفوا وقولوا لي نتوما رايكم. هذه bien sûr لازم تتحدد كي نطويها، و même كي نكون راح نلبسها راح تعاود تتحدد. شوفوا وهذو هما les robes لي عندي تاع الصيف. قولوا لي نتوما عفوا رايكم، واش من موديل عجبكم اكثر، est-ce que les modèles شابين. يعني راني نستنى ارائكم كامل في les commentaires، وان شاء الله مازالوا les vidéos بزاف جايين، مازال راح ندير لكم تاع جبب قطيفة بزاف بزاف بزاف. يعني قولوا لي اذا عجبتكم راني نزيد نكمل لكم واش عندي كامل هكذا باش كامل تدوا افكار. ونلتقي في فيديو اخر ان شاء الله. bye bye.